محتاجاكوا تفهموني انا ليه بقالي 4 سنين باجل في القرار ده. انا طول عمري بسافر لوحدي عشان الجامعه، بس دي اول مره اصيف لوحدي واول مره اروح دهب. وارك ايجيبت بجد ظبطوا لي كل حاجه في السفريه. واخيرا بعد 10 ساعات سفر انا وصلت الاوتيل. كنت في داون تاون ولقيت نفسي في اول صف على البحر وفي قلب الممشى، حواليا كل المطاعم والكافيهات، وكمان في لاونج بيبص على البحر. كل الاوض بول فيو، وكمان في اوض باك فيو بادجت اقل. انا ما نمتش في الطريق غير نص ساعه او ساعه مثلا، وده حرفيا كان وشي بعد ما اخيرا شربت قهوه. بجد كان طعمها حلو قوي والستاف كان تحفه. خلصتها ورجعت على الاوتيل، وبجد يا جماعه الاوضه كانت خطيره. الحمد لله كانت واسعه قوي عشان كنت حرفيا جايبه الدولاب كله معايا. ابتديت بقى افضي الهدوم من الشنطه. مش عارفه انا عملت في نفسي كده، بس في تريبس كتير قوي وكان لازم اعمل حسابي يعني. غيرت وحطيت سان بلوك، واول حاجه رحناها كانت اللاجونه. بجد كانت احلى لحظه في اليوم وانا على البحر لوحدي، وبالذات بعد التخرج كنت محتاجه البريك ده. رجعت الاوتيل اخدت شاور، وبجد يا جماعه مفيش احلى من احساس انه بعد البحر تاخدوا شاور وتبداوا تجهزوا عشان باقي اليوم. كنت جعانه قوي بعد البحر، وتعرفت على بنتين لذاذ قوي، هما كمان كانوا كل واحده فيهم مسافره لوحدها. رحنا ناكل في دي اف سي فيو، والقمر كانوا تحفه. وبعدين اتحركنا على وادي ستار. انا بكره الشاي، بس ده حرفيا كان احلى شاي انا شربته في حياتي. القعده كانت لذيذه قوي وقعدنا نغني. في الاخر سيبنا اللذاذه دي وطلعنا فوق عشان نبص على الجبل من فوق. بجد بصوا المنظر، وحظنا كمان انه كان فول مون، فالسما كانت خطيره. لما رجعنا بقى كنت هموت على عصير وبالذات قصب، فشربنا ورجعت على الاوتيل. حسيت ان انا اخيرا رجعت بيتي. غيرت واخدت الشاور رقم 3 في اليوم. عملت سكين كير سريع كده. بجد كنت مش قادره وعايزه انام قوي. وبكره بجد قدامي يوم طويل قوي، فهشوفكم بقى في تاني يوم. باي.